السلام عليكم ورحمة الله عليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا فندم. حللت أهلا ونزلت سهلا يا دكتور بارك الله محمد. فيك. استمتعنا جدا باللقاء الفائت معك، وكنا الحقيقة يعني عاوز أقول لك استجابات الناس وتطلعاتها إلى التعرف على شخصك الكريم فقط، والله فقط تصوراتي. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. ازاي حضرتك لسه هو عندك آخر كلمة أنا قلتها لحضرتك إنه لو أنا ما كسبتش أي حاجة غير إني عرفتك وقعدت معاك، الله يسترك، فده في حد ذاته مكسب لا نهاية له. الله يسترك. والله ايه ده الكلام، وده بتجيبوا الكلام الحلو ده منين؟ وده من فضل الله، وده من فضل الله سبحانه وتعالى. ربنا يكرمك يا دكتور محمد. دكتور محمد، انا هبدا معك من قصيده انا خدتها من ايديك، وحضرتك يعني اول ما قابلتك اديتهاني قصيده ما قدرتش ما اكملهاش، يعني قرات قصيدتك كلها وعجبتني جدا، ونفسي اعرف الاول القصيده دي قصيده يا جماعه اسمها عيون عبله، والشاعر اسمه مصطفى الجزار. مين هو الشاعر ده وايه قصه القصيده دي؟ وقصة القصيدة ديت قصة الأحلام العربية أو نعم. الأفكار العربية أو التراث العربي كله. نعم. وإحنا اتكلمنا قبل كده في الحلقة اللي فاتت عن 4600 سنة الرجال لا يعملون، نعم، ويتكلمون. يعني الصراع داخل المجتمع أو الإنتاج كان كلام حلو. وبعدين جاء سيدنا رسول الله عكس اتجاه صلى الأمة عليك يا سيدنا النبي 180 درجة، وخلى الناس يعملون ولا يتكلمون. يعملون ولا يتكلمون. وعمل مسؤولية للكلمة، إن العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا فيهوي بها في جهنم. وإن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضا الله لا يلقي لها بالا فيدخل بها الجنة. أصبحت الكلمة خطيرة طبعا ومسؤولية، فكان الصحابة لا يتكلمون بل يعملون الليل والنهار. ومهما قال الناس بقى في التاريخ الإسلامي والسيرة النبوية إن الصحابة كانوا بيقعدوا في المساجد ويعملوا مجالس ذكر وحاجات زي كده، تاريخ بناء دولة في 10 سنين بيخلي ده كان في فترات عدم العمل، يعني بيخلي الذكر ده والاصطفاف والانضمام لتلقي العلم كان في أوقات عدم الحرب وعدم العمل. إنما أنا عندي دولة أنجزت في 10 سنوات، فأنا مش مشكلة الكتب اللي قدامي، المشكلة لما أعمل تحليل علمي للتاريخ ألاقي الناس دي ما كانش عندهم وقت. وده اللي كان بيخلي سيدنا عمر يصلي العشاء والسنن ويطلع يعمل عسس في المدينة. هؤلاء القادة الأبطال اللي اتعلموا من العظيم صلى الله عليه وسلم. يعني شوف سيدنا رسول الله يقول لك كان دايما لابس ابيض وقاعد في المسجد ومش عارف ايه. رواة الحديث بيدولنا لقطة ستاتيك، يعني لقطة ثابتة. الرسول كان متكئ مضطجع واعتدل. فيظن الانسان العادي انه كان دايما مضطجع. حضرتك مع انه كان مضطجع من التعب، يعني من الاجهاد، مريح شويه على سيدنا ابو بكر ولا على سيدنا عمر. لما سالوا سائل غريب مش صديقه قام اتعدل. واخد بال حضرتك؟ يا سلام يا سلام. قام اتعدل لانه كان تعبان. طول النهار بيشتغل وطول الليل وبيعمل رمايه ويسابق ويعمل ونظم ويحط الدوله 10 سنين ابني فيهم دوله. احنا لغايه دلوقتي من سنه 50 لغايه دلوقتي مش عارفين نعمل دوله. امريكا دخلت 320 سنه مش عارفه تعمل دوله كويسه. وروسيا الاتحاد السوفيتي 70 سنه وضاع. انما دوله في 10 سنين بعدها تستولي على العالم كله في 100 سنه وبعدين تحكم العالم لغايه 1924 كمال اتاتورك، يعني لغايه ما وصلنا. تاريخ عجيب، تاريخ عجيب، تاريخ عجيب. بالتاكيد. وبيلفت نظري، انا اسف، اصل انت حضرتك حطيت ايدك على نقطه حرجه جدا وعجيبه جدا، ان النبي عليه الصلاه والسلام قعد 10 سنين عدد الاحاديث قليل مقارنه اللي قاله النبي عليه الصلاه والسلام. انا حسبت حضرتك، عملت لي احصائيه. يا سلام والله العظيم. لقيته اتكلم في ال 23 سنه فيما صح عن البخاري ومسلم والصحاح. ايوه نعم. 5200 حديث. انا قلت ازودهم 8 لمعساه انه ايه، انه صحح وما ورد من في غير البخاري ومسلم من صحيح. لا، ومعساه انه صحح على ايدي العلماء في المستقبل. 8000 حديث قسمتهم على ال 23 سنه لقيته قال حديث واحد كل يوم. انا عاوزكم تتخيلوا بقى الاحصائيه دي جديده وطريفه جدا ازاي، يعني وصلت الى انه فعلا انه ده بالتجاوز بتاعي اللي هم ال 3000 زياده. نعم. قال حديث واحد كل يوم. لو قسمناهم على 23 سنه فتره النبوه 13 سنه في مكه واشتغل
23 ساعة و59 دقيقة، حتى لأن النوم كان عنده شغل. وده موجود بره دلوقتي، النوم عندهم شغل. النوم كان عند سيدنا رسول الله الشغل. يعني ايه النوم عندهم شغل؟ يعني في اوروبا بينام او في امريكا بينام عشان يقوم يشتغل. هو انت فاكر ان في بلد سهرانه، في بلد سهرانه زي القاهره واسكندريه لغايه الصبح؟ لا، ده القاهره بس، ده اسكندريه عقله شويه. لا يا فندم، يا فندم لا يمكن. ولما انا اقدم البرنامج بتاعي هتلاقيني بقى في المحلات من الساعه 9. حريه وديمقراطيه سهروا في الشوارع من ضمن يعني البرنامج أيوة الرئاسي بتاعك او الانتخاب مش بتاعك. انا عاوز شويه غله وشويه عيشه كلهم، عاوز الناس تنام. خلاص الناس تنام عشان تقوم تشتغل، واوفر شويه طاقه ابعت لهم السعوديه والاردن يبعتوا لي فلوس عشان اكل. انما لو ما نمناش بيصبح الصبح ما يشتغلش ولا طالب مذاكر، لا، وبيصبح ينام على المكتب، ويجي له واحد من المنصوره عشان يقضي شغله ما يقضلوش، فيرجع يجي تاني، تعمل زحمه في المواصلات واستهلاك في ثروات الدوله. والله كلامك منطقي يا فندم. ده كلام المدينه المنوره، يعني مش من عندي، مش انا ده الامام الاعظم سيدنا رسول الله هو اللي حط الاطار ده. والعالم خدوا منه. يعني النبي عليه الصلاه والسلام ندره الاحاديث التي وردت. هقول لسيادتك حاجه بقى، عملنا الاحصائيه قلنا اطول حديث خد 12 دقيقه اللي هو حجه الوداع، واقصر حديث خد 2 سنين اللي هي لا تغضب. فقسمنا ال 12 دقيقه على 2 سنين، طلعنا المتوسط دقيقه في جميع احاديث الرسول. بس في حديث انه خطب حتى مالت الشمس او تضيفت للغروب. يعني في حديث انه ده كان اليوم مزنوق نفسه، يعني نعم. الوقت نفسه مزنوق وخطب. ده حديث، يعني في عندنا حديث الاسراء طويل شويه، صفحتين في البخاري، حجه الوداع صفحه. يعني في احاديث لا تاخذ حكم الاغلب او العاده او خلافه. لا، ده هم 3 حديث 4 في السنه كلها. انا عارف. أيوة. طيب ده بالعكس، بعض العلماء المغاربه وضعوا قاعده ان الحديث لو طال ما يبقاش بتاع الرسول. يا سلام. لانه قال اوتيت جوامع الكلم. فلو الحديث طال يبقى هناك نظر في الحديث. من علامات يحتاج تمحيص بقى. يحتاج تمحيص. اذا سيدنا رسول الله في ال 23 سنه عمل 23 ساعه و59 دقيقه وتكلم دقيقه واحده. يعني كانوا العمل عندهم اهم من الكلام. ايوه، مش سيدنا ابو هريره بيقول كان يتخولنا بالموعظه. يعني الموعظه دي ما كانتش كل يوم ولا كل وقت خالص، كان لها اوقات. طيب نرجع مرجوعنا. كان المجتمع في قبل الاسلام هو مجتمع كلام بلا عمل. ايوه، ثم سيدنا رسول الله خلى عمل بلا كلام. عمل لك. ايوه، ثم عاد اليوم الى كلام بلا عمل. حصل في الخلافه العباسيه ان الجماعه السلاجقه اشتدوا شويه. نعم. وحموا الدوله الاسلاميه من الشرق والغرب. فالجماعه العرب راحوا استريحوا. الطرف بقى. ايوه، الطرف. حياه القصور. جت البنات بتوع القوقاز وجت الفلوس اللي هي بتاعه الخراج والحاجات دي. فبداوا يعيشوا حياه كانت في احلامهم زمان ايام الخيمه والغنم، اللي هو النفط بتاع زمان. النفط بتاع زمان. كويس. ايوه. فبدا هنا برضو ايضا تنشا حل للمشاكل بالكلام. لكن حصل حاجه هبقى اتكلم عنها ان شاء الله في قناه ازهري لو اتيح لي الفرصه. نعم. اللي هو بنيان الثقافه العربيه. في الفتره دي يا فضيله الشيخ خالد، الجماعه اللي هم اللي عندهم ورع زي الامام الغزالي والسهروردي والناس دي، لقوا الحكام بياكلوا كل الدخل العام. هم والامراء والجند. الف هنا وشفا. ايوه. فبداوا يالفوا كتب يزهدوا الناس في الدنيا وفي الاكل وفي النساء وفي كل حاجه، لانه ما فيش فايده، مش هناخد حاجه. لا، كانوا عايزين يزهدوا الحكام نفسهم في الفتره ولا دي. كانوا عاوزين يخدروا العوام. لا، دي جت بعدين بقى. انا شايف الحقيقه ان في عمليه تخدير كده. دي جت بعدين. دي جت بعدين. هم ولذلك حطوا فيها ايه، يعني تلاقي الامام الغزالي احياء علوم الدين 95% من احاديثه ضعيفه وموضوعه. مره واحده كده 95. ده العراقي اللي قال كده، اللي هو عمل كتاب شمس الدين العراقي. ايوه. يبقى انا عندي الراجل كان عاوز يقول اي كلام في سبيل انه يخلي الناس تزهد عشان الناس تاكل. الناس الغلابه. نعم. تاكل. في الفتره دي حتى اضطر يالف في كتاب الزهد روايه ان عيسى ابن مريم كان بينام على ارض الغرفه، وبعدين وهو ماشي الشيطان قال له خد لك قالب طوب حطه تحت دماغك. فلما حط قالب طوب تحت دماغه كان ده نوع من الطرف، ناداه الله في نومه يا عيسى لقد سقطت من عيني الان. فرمى القالب الطوب. الحقيقه انا دورت على الروايه ديت في التوراه والمشناه
والاناجيل واعمال الرسل والكلام ده لم تجدها، مش موجوده في التفاسير، مش موجوده في احاديث سيدنا رسول الله الصحيحه والضعيفه والموضوعه، برضه مش موجوده. يبقى الامام الغزالي اضطر يالفها عشان يكره الحكام في الفلوس، او ما كانش عنده يعني كان عنده تبسط في ايراد الروايات. لا هو لا شك كانت نيته حسنه. بس المشكله ان في القرن العاشر الهجري الجماعه الحكام قال لك الله، طب وفيها ايه لو احنا قلنا يعني عملنا هيئات رسميه زي الاوقاف وخلينا الائمه بتوعنا احنا يطلعوا يقولوا نفس الكلام. خدت حضرتك؟ وبناء عليه قيل نفس الكلام. وده اللي خلى واحد يهودي بيقسم لي بالله ان ما احنا عاوزينكم تقولوا غير اللي انتوا بتقولوه. يعني لما لقاني مندمج ومتضايق جدا عشان المسلمين وكده، قال لي انت هتعب نفسك ليه؟ والله العظيم ورب موسى ما احنا عاوزينكم تقولوا غير اللي انتوا بتقولوه. مش انتوا بتقولوا الناس يزهدوا في الدنيا؟ قلت له اه. قال لي خلاص سيبوا لنا الدنيا وخدوا انتوا الجنه. يعني انت تظن ان الزهد يعني الذي مارسه بعض الناس في عصور الخلافة المطرفة هو زهد مصطنع وغير دقيق وغير صحيح ولا يوافق الإسلام؟ يا فندم سيدنا رسول الله أنا أزعم وأدعي صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله، أزعم وأدعي أنه كان أغنى واحد في جزيرة العرب قبل الإسلام وبعد الإسلام، وعندي أدلة. لكن اللي اختلط على الناس إيه؟ إن هذا الرجل كان يؤثر على نفسه. يعني كان يعني سيادتك لو مسكت العطاء بتاعه في القرآن تلاقيه بيعدي 4000 يعني 4 مليار دينار في السنة الواحدة. لم يتمتع منها بدينار واحد. لأن كان عنده فكرة حاجة اسمها الإيه؟ الإنتاج، بناء الدولة. يعني يقول لك أنا ممكن أجيب شاه وأذبحها وأكلها أنا وأولادي. الشاه دي لو اديتها المسلم هتجيب له خروف وتجيب له لبن وتجيب له صوف، وهيربي بنتها بعد 5 سنين هيبقى عنده ايه؟ غنم ملهاش اخر. فانا هاكلها يوم يعني هتضيع. فكانت عينه على الانتاج، وكان عينه على تجهيز الجيوش. الفلوس اللي بتجيله دي، هو انت سيادتك فاهم انه كان هيطلب من ابو بكر وعمر وعثمان يجهزه وهو عنده فلوس؟ كان بيخلص الايه؟ لا اجد ما احملكم عليه. كان بيخلص اللي عنده كله الاول وبعدين يطلب المساعده. واخد بالك؟ فكان يزهد ل3 اسباب: لان عينه على الاخره ونعيمها، لانه هيبني اسره باللي كان هياكله الليله دي. خدت بال حضرتك؟ ايه يا سيدي؟ لان الحاكم لازم يكون زاهد، الحاكم الاعلى. لان رئيس الجمهوريه او الملك او كده لو فتح بطنه للمال مفيش حاجه تقضيه، ما بتتقفلش، لا ما حدش بيحاسبه، مفيش حاجه تقضيه. فسيدنا رسول الله كان بيحط سنن للناس. انا معايا. طب يعني إيه؟ طب ممكن تفهمني الزهد هو ايه؟ الزهد ان تملك وتزهد فيما تملك. يبقى الزهد ليس عدم ملكيه. يعني سيادتك مروح تقدر تحود على مطعم تاكل انت واولادك ب2000 جنيه. الشيخ خالد الجندي قلت يا اولاد احنا هنجيب 5 رغيف حاف سن وشويه زيت زيتون ونتعشى الليله دي زي الرسول ما كان بيتعشى صلى الله عليه وسلم. نعم. وال1990 جنيه هنجهز بيهم بنت تتسطر عشان تتجوز. خلاص البنت اتسطرت واتجوزت وانفتح بيها بيت. ده اجمل عشاء ده. وانت ما خسيتش حاجه. ده اجمل عشاء. الكوليسترول راح والتعب راح والمصران الغليظ والدنيا كلها بقت زي الفل. ايه الكلام الجميل ده؟ وبيت انت مستريح، حاستك رباني، بيت في حضن ربنا يا اخي. انما لازم اكون حريص ان انا اكسب ال2000 جنيه دول عشان اقدر اجهز العروسه دي. ده في مغالطه ما تعرفيش لغايه دلوقتي. ايه بقى؟ كل امر في القران بالزكاه امر بالغنى. ده كلام جميل جدا جدا، وبدانا نفهم المساله بشكل مختلف. يعني كل امر بالزكاه، واقيموا الصلاه واتوا الزكاه، امر بالغنى. ولذلك اللي ما بيتغناش فريضه الزكاه عنده طايره، عاصي ربنا في فريضه الزكاه. شفتوا يا جماعه الاكتشاف ده؟ انا بسميه اكتشاف. هو والله كلام مهم جدا. كل امر في الزكاه في حقيقته امر بالغنى. ايوه، ما الزكاه فوق النصاب. يا خبر ابيض. الزكاه فوق النصاب. كذلك كل امر بالصدقه طبعا. ايوه يا فندم، يعني كل امر بالزكاه واتوا الزكاه يعني اتغنوا، لانه النصاب
لو انا عندي نصاب بس لا يفرض على فقير يعني. الله أيوة انا فاهم قصدك. أيوة. لو كان فقيري ولذلك ممكن يبقى في فقير ربنا يقطر عليه في الرزق لحكمه عشان الكون يتحرك، بس ما يبقاش ميت قوي. يعني انا اللي خلاني اترشحت للرئاسه دي حاجتين اتنين. نعم. والاتنين انا كاتبهم في هوامش على دفتر ثوره المصريين وفي المجله معايا تحت ادال سيادتك. واحده ست كان زوجها عامل محاره من الناس اللي احنا بنديلهم يعني بنساعدهم يعني. توفى هذا الرجل وترك السيده دي واربع بنات. انما هو كان مستتها يعني الراجل ده. لما مات ما عادش قدامها لا ضمان اجتماعي ولا اي حاجه في الدنيا غير 80 جنيه معاش سداد. فراحت الست دي قالت لاولادها خليكم في التعليم وانا هطلع اشتغل عشان اوكلكم. تشتغل في البيوت. وهي بتشتغل في البيوت بعض الناس يعني بيضايقها شويه. يمد ايده بتاع. فحزنت فجالها مرض السكر. فجت لنا جبنا لها العلاج بتاع السكر. وبعدين كان البرنامج بتاعها مظبوط على 5 أرغفة الصبح. 5 أرغفة الصبح، 4 للبنات وهي رغيف او شويه فول. البنات طبعا بياكلوا العيش بالفول وهي بتيجي تحط شويه ميه على الطبق وتغمس الرغيف ده وتروح تشتغل في بيوت الناس. ففي يوم من الايام النظام ده ماشي دقيق. في يوم من الايام خدت حبايه السكر وراح عشان تاكل تحط الميه على طبق الفول وتغمس، فلقت العيال كانوا الرغيف الخامس. بعد 10 دقايق كان اغمى عليها وقعت في الارض. بعد ربع ساعه جيرانها اكتشفوا ودوها المستشفى. ركبوا لها محاليل وحاجات زي كده. القصه المأساويه دي وواحد قريبها جاب لها راديو تسمعه، والست سمعت يا حبيبتي يا مصر وماتت. وما زلنا بنغني يا حبيبتي يا مصر. انما فعل مفيش. لا. قدمنا ايه لحبيبتي؟ لا. ده احنا كلنا بنحرق في حبيبتي دي. حبيبتي يا مصر. القصه الثانيه بقى ولا انت شايف ولا بلاش قصص؟ انت شايف لا هو مطلوب قصص، بس انت شايف حضرتك ان الدرس المستفاد من القصه الدرس ده التراجيديه دي ايه؟ أيوة. الدرس ده ان لا احد يعلم من سكان القاهره والجيزه مدى وجميع النخبه السياسيه واللي بيقول انا عارف في سويسرا وعارف ناس في اسكتلندا ومش عارف ايه ورجال الاعلام جميعا والصحافه وغيره والمرشحين والمرشحات الاحياء منهم والاموات لا احد يعلم حقيقه الشعب المصري. وحضرتك تعلمها؟ من المعايشه يعني نقدر نقول للناس دلوقتي ان محدش يعلم حقيقه الشعب المصري الا انت؟ هو المرفه ده يعلمها ازاي؟ يعني في مذيعه بتتكلم عن مصر ولازم نطور مصر ومش عارف ايه، الخدامه اللي عندها بتطلب الاكل بالدليفري. طب ليه يا دكتور محمد انت اعتقدت ان المرفه ما عندوش وسائل اتصال بالفقير؟ عنده لكن لا يدرك. ما هم قالوا للست بتاعت فرنسا دي الشعب عامل مظاهره عشان العيش، قالت ياكلوا جاتوه. في البيوت مقفوله دلوقتي على ناس في منتهى الحزن والكآبه، وبعدين مش داخل في دماغه لا ثوره ولا غير ثوره، وعاوز ياكل. عاوز ياكل. يعني انت تقول ان الشعب لا يهتم بالثوره؟ لا يا فندم، يهتم ويرجو من وراها الخير. ده الثوره دي لكن الثوره دي ثوره عظيمه جدا عملت حاجه عظيمه وخلتنا نتكلم. بقى لها 4 شهور برضه بنتكلم، يعني احنا والثوار والنخبه بنتكلم. هو انا ما اعتقدش ان الثوار كانوا عاوزين يحكموا اطلاقا، الثوار ولا كانوا عاوزين يقوموا بثوره، هم كانوا عايزين شويه اصلاحات بيمهدوا لنا الطريق، بيفتحوا لنا الطريق. شوف الثوره دايما يصنعها الاطهار ويجنيها الاشرار. يجنيها الاشرار. واحنا في المرحله دي دلوقتي. الجني. ومع هذا طب تقصد مين اللي بيجنيها؟ يعني مين اللي بيجنيها؟ تقصد المسؤولين؟ والله المجتمع كان فيه مراكز قوى، كان فيه ناس وتجار مخدرات، كان في ناس حريفه سياسه، كان في ناس حريفه دعاره. دول كلك موجودين، ما اتغيروش يعني؟ لا، موجودين وبيشتغلوا.
يعني انت تقصد انك ان النخبه الموجوده حاليا انت بتعمم الفساد بدون استثناء. يا فندم انا اديت لك نموذج عن صوره موجوده في الشعب المصري. طب ما انت شايف حضرتك على فكره في صور تانية احنا عالجناها، ألا ترى بس الست دي ماتت. في صوره تانية بقى ليها انا اترشحت. كان انا في محل في اسكندريه لما بروح بقعد قدامه. ليه تقعد قدامه؟ ده الترفيه الوحيد اللي في حياتي. انا في حياتي تخش جوه المحل ليه؟ في حياتي ما خدت يوم اجازه. هو محل حلاوه. محل ايه؟ حلويات على البحر. يا سيدي يا سيدي، انا في حياتي ما خدت يوم اجازه. احكي لنا. من يوم ما اتخلقت ما خدتش يوم اجازه، ولا بحب الاجازات، اكرهها جدا. يوم ما اجي ارفع السماعه واكلم حد عشان اجيب مصلحه والاقي اجازه بتضايق جدا، بكتئب. ما بتحبش الاجازات خالص؟ لا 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 لا. وبالتالي هيكون برنامجك في الرئاسه ان شاء الله انك تلغي يوم الاجازه. ممكن لو انا رئيس وجيتني الصبح تلاقيني بشتغل في القصر الجمهوري ده، بزرع شويه حاجات عشان الناس تاكل. يعني الاكتفاء الذاتي القصر الرئاسي. يعني ممكن تلاقيني بشتغل. يعني ممكن نشوف واحد زي زكريا عزمي ده مثلا والناس بتشتغل ماسك الفاس. والله العظيم ما اوفق لعمل ده والله. طب فكره حلوه يعني. يعني انت عندك 150 فدان في حدائق القبه، بتعمل بيهم ايه؟ بتوع قصر حدائق القبه دول لو زرعوا فجل هيكون في لنا. يعني عاوزين نخدرهم، نقطع الكافور والجزورين ونبتدي نزرعهم. ما هو انا بقى مش اختراع. اصل انت عاوز تبني مصر خليها زي الدول الاجنبيه. انت بتتكلم بشكل عملي من الاخر يعني. لا ومش عبقري. اللي عمل كده ميشيل مرات اوباما. بصت على البيت الابيض لقت وراه حته فاضيه، قالت دي ايه؟ قالوا لها ده جنينه. قالت جنينه ايه يعني؟ قالوا لها شجر كده فيكس مع شويه نجيل زينه يعني. قالت لا ما نزرع. ونزلت زرعت الحقيقه. احنا عندنا ستاتنا طبعا بيطيروا ضوافرهم بمبالغ طائله وما يمدوهاش لاي حاجه، وكل ست 3 4 بيخدموها. انما ميشيل مرات الرجل الاول في العالم نزلت زرعت، وزرعت فاكهه. قالوا لها ده هتبقى بعد الراجل ما يمشي. قالت مش مشكله الناس تاكل. وخدت البتنجان والطماطم والخيار وعامله كشك عند البيت الابيض، وبتقف تبيع فيه يوم في الاسبوع عشان تشجع الناس ياكلوا الحاجه الطبيعيه اللي ما فيهاش هرمونات ولا سموم. والله كلامك جميل جدا. يعني شوف تخيل لما يعملوها الامريكان او الاجانب نقول حاجه عظيمه جدا. انما لو انت اقترحت هذا الاقتراح فضحوني على الفيسبوك. قالوا يزرع البلكونات والاسطح. طب يا جماعه ما اسرائيل زرعه البلكونات والاسطح، والهند زرعه، واليابان زرعه، والصين زرعه. يعني سبحان الله، عشان الفكره جت من مصري او من رجل يقول لك ازاي وبيتريقوا وبتاع وكده. انما علشان لو عملها واحد امريكي يا سلام. ده انا يعني قعدت جبت الفلاشات دي كلها عشان ادخلها في المشروع في البرنامج. يعني حضراتكم واحد دعا ان احنا نستبدل وسائل الركوب ونعمل زي الصين وكده واوروبا وبتاع ونركب عجل عشان نحل المشاكل بالذات في بعض المشاوير. وقعد يقول لك ايه من 5 الى 10 كيلو ومن 10 ل 15 كيلو، والمسافه من بيته لشغله 10 كيلو، يبقى هيستهلك سعرات حراريه قد ايه؟ يعني هيوفر طاقه قد ايه؟ يبقى هيعمل ممارسه صحيه قد ايه؟ وقعد الراجل يتكلم الكلام ده، مسكوه غسلوه، لان كل واحد عاوز يستخدم عربيته في اقل المشاوير بشكل خاص ويستحرق. ومش كده وبس حضرتك، ده هو يعني اي واحد كمان عاوز يركن عربيته تحت الشقه، مش قدام البيت، لا تحت الشقه، مش عاوز يمشي يركن في اخر الشارع وهكذا. فانا عاوز اقول ايه، عشان انا شخصيا لما سافرت اوروبا شفت ان كل المسؤولين والناس كله راكب عجل، يعني كله راكب باسكل ديت، وما شاء الله وقاعدين ويبقى لابس بدله شيك قوي، حاجه غير طبيعيه، والشنطه السامسونات بتاعته وراه، وسائق العجله، ومنتهى الراجل شايف ان ده عيب ولا حرام ولا كخ ولا لا يجوز ولا لا. فانا عاوز اقول ان الدكتور بيتكلم بشكل عملي. احنا ايه اللي حاله طب ما احنا انت مش عاوز خضره، هنحقق لك الخضره والاكتفاء الذاتي من الاكل والزرع. انما احنا عندنا بمجرد ما الثوره قامت بعض ضعاف النفوس راحوا جايين مستغلين غياب القانون او تعطل القانون او غياب الرقابه التنفيذيه للقانون، ومفيش بلد ريف في جمهوريه مصر العربيه الا وعشرها على الاقل او ربعها اتاخد بيوت خرسانه في ثانيه واحده. كل البيوت اتبنت على الاراضي الزراعيه.
يا فضيلة الشيخ خالد، انظر لوصايا سيدنا رسول الله للجيوش وهي طالعه تحارب. اللهم صل عليه وعلى اله وصحبه. نعم. لا تقطعوا نخلا ولا شجره. والله لو سيدنا عمر موجود والناس دي بنوا على الارض الزراعيه لا يعدمهم ويعتبرها حد حرابه. هو انت مش لاقي تاكل اصلا، بتبني على ايه؟ بتبني على ايه؟ ده مصدر حياه، ده مصدر حياه. يعني القضيه الان خطيره جدا. اللي كنت عاوز اقوله لحضرتك انه احنا ممكن اطلع لك 40 مليون من الشعب المصري ما بيشتغلوش نهائي ولا بينتجوا، كل شغلهم الكلام. اللي بينتج العمال والفلاحين. وبعدين احنا مجتمع طبقي غريب الشكل. يعني انسى الرموز اللي راحوا في داهيه دول، في قدهم كمان عاوز يروح في داهيه. لكن احنا كناس طبيعيين مجتمعنا طبقي. يعني الفلاح يطلع لنا الاكل والعامل يطلع لنا المنتج. لما يجي الفلاح يقدم لابنه في النيابه نقول لا ده ابوه فلاح، بلاش يروح النيابه. الله، لا اله الا الله، مش ده اللي موكلنا؟ يجي الراجل العامل يقدم لابنه يقول له ابوك بيشتغل ايه؟ حتى جابوه في فيلم قال له بيشتغل حارس عقار، قال له بواب يعني. طب مع السلامه. الله، وده ما يبقاش وكيل نيابه ليه؟ يعني انا لما يكون عندي 1000 وظيفه وكيل نيابه ووزعهم على العشوائيات والريف. نعم. كويس؟ نعم. حته زي الدويقه دي فيها فقر وفيها عشوائيات. انزل فيها 10 وكلاء نيابه جداد. معناها ان انا نزلت 50,000 جنيه كل شهر بينصرفوا في المكان ده. ونزلت 10 عقول نيره عارفه القانون في وسط المكان ده. خدت حضرتك؟ ابقى انا عن طريق المال والعقل هنهض بالمكان ده. انما من ايام الرئيس مبارك لغايه اللي بعد الثوره لغايه الحكومه الموجوده لغايه الناس دي كلها بيتكلموا عن العداله الاجتماعيه، ان احنا بس نوزع الفلوس. العداله في نظرهم الفلوس، توزيع الثروه. الثروه. طب الثروه ما ينفعش. طب ما انت بقى بتديني علف الحيوان اللي اتكلمنا عنه في الحلقه اللي فاتت. انت بتعتبرني بغل، بتوكلني وتشربني عشان افضل بغل العمر كله. لا، انا مواطن عاوز حقي. يعني بدل ما تشحتني سمكه علمني ازاي اصطاد. ايوه يا فندم. لا، ودلوقتي وزاره الخارجيه كلهم بعينوا قرايبهم، لدرجه ان ممكن يعملوا سفاره في بوركينا فاسو عشان يعينوا وزير. خدت بالك؟ طب ليه الاولاد اللي جايبين الاوائل في مدارس اللغات، كليات اللغات والألسن وغيره، ما يبقوش هم دول بالدرجه بالمجموع؟ هو ده اللي يروح سلك الدبلوماسي. وتحرمني انا ليه من الفرحه يا اخي؟ انا جزماتي بلمع الجزم، بكنس الزباله. حرام عليا افرح جوه مصر بلدي؟ امال هتبقى بلدي ازاي واحبها؟ في امريكا وفي اوروبا وفي الدول المتقدمه الممكن الكناس اللي في الشارع يدخل في السياسه ويطمح ان هو يكون رئيس الدوله او وزير، ممكن يكون ممثل بيمثل افلام كوميديه ولا اكشن. اتعلموه مننا. هو دلوقتي سيدنا عمر لما حب يوصي 6 يختاروا واحد، مش جعل عليهم سلمان الفارسي قائد، وقال له لو طلعوا من غير اتفاق اقتلهم. انت عاوز ايه بعد كده؟ كلام لازم يخلص. اما اتفقوش اقتلهم. دي مصلحه الدوله. ده سلمان الفارسي. نعم. ابن مسعود يضحكوا على رجله يقول لهم ده توزن جبل احد. ما اللي في امريكا ده عشان رونالدو ريجات ده يبقى رئيس، كان ممثل درجه 3. هي دي الافكار دي جايه من هناك. وارنولد شوارزنجر. ايوه يا فندم، الافكار دي كلها جايه من عند المدينه المنوره. من سيدنا النبي يعني. النور، ايوه، النور اللي شع على العالم كله صلى الله عليه وسلم. من سيدنا النبي. ايوه. خدوه من الاندلس، خدوه من الدوله العثمانيه، خدوه من الكتب، خدوه من كل حته. لكن اللي عندنا دلوقتي اللي واحد ما قابلني يقول لي طب انت هتطبق الشريعه؟ قلت له مش طول بالك لما نلملم البلد ونرممها. هو احنا كنا طايلين شريعه بوذا ايام مبارك؟ طب نطبق القانون الوضعي بشكل شريعه الحزب الوطني كانت مطبقه. ايوه.